احنا اليوم في اشغال الدورة الاولى لرسم سنة 2024، اللي كان جدول الاعمال ديالها يشمل ست نقاط اللي هما نقاط مهمات بالنسبة للقطاع. اولا الدراسة ديال الحرف ديال الخياطة والنجاره، وكذلك المشروع ديال المواكبه ديال الصناع من اجل يستافدوا كذلك من التكوين ويستافدوا من المواد الاولية ان شاء الله في سنة 2024، واللي كانت مجموعة من النقاط اللي كان لها تصويت السادة الاعضاء مشكورين، وكان كذلك اقتراحات الاعضاء والتساؤل ديال الاعضاء كان كذلك الصوت عليها بالاجماع جميع النقاط اللي مدرجة في جدول الاعمال ديال الدوره. وهذا هو الدور ديالنا وهذا هو الشغل الشاغل، وهو نخلقوا واحد الجو ديال الصناع وديال كذلك التوافق ما بين الهيئة الحرفية المتواجدة هنا في الجهة وكذلك الغرفة وكذلك حتى المديريات اللي متواجدين في جهة العيون الساقية الحمراء. كان تنسيق تام باش نكونوا واحد المجموعة من الصناع وباش ان شاء الله نخلقوا لهم يعني واحد الاصلاحات في الجمعيات والتعاونيات ونأطروهم بالتنسيق بطبيعة الحال مع الوزارة ومع الجهات المعنية.